جيت انطر مضيفك واعدل عقالك، جيت انطر مضيفك واعدل عقالك، ما عايز خبز من بيتك ومالك. ام الناصريه وحزمتنا وجيت، قالت للرماد تلاحق الخالك. هسه الغيظ خله، هسه الغيظ خله، وخل نطم العار اللي ببالي على بالي وخلي اللي ببالك. ها اخوي ايش قلت لك؟ ها اخوي ايش قلت لك؟ ربعك يكذبون وانا حزام ظهرك، قلت لك انخاني وروح انشد هلك، والصاحة بتكريت يا هرت سترها وادب الجاني. جيب لنا العرض والارض جوها سباع، جيب لنا العرض والارض جوها سباع، بس اخسر عليهم لحقوا اخواني، وعيرنا على كيفك خادم وممنون. سميني الغجر، سميني ايراني، اتهمني بنهب وبوق وبتسليب، بس بالك تدق بيبان جيراني. اتهمني بنهب وبوق وبتسليب، بس بالك تدق بيبان عدواني. وفتشني من اخلص ما اقول ليش، واخذ عيون مني وخلي ذرعاني، اريد اخفى بضميري واشبق التابوت، ولا تخفى الاخت بفراش شيشان. اريد اخفى بضمير واشبق التابوت، ولا تخفى الاخت بفراش شيشاني. ما اقصد اجرحك، ما اقصد اجرحك، بس اقول لك جيت اريدك بالمواضع كونك امتاني. خلي نشد جرحنا وننطر على البيت، وعنوانك اكتبه وهذا عنواني، عنوانك اكتبه وهذا عنواني. ترى بلاي الحشد والجيش ما ننهاب، ولا انت تعيش ولا اعيش انا، ولا انت تعيش ولا اعيش انا.